Tout ça. Tac. Come on. How do you feel? Was it good? الفيديو يبدا هنايا، ستاسيونيو هنايا. Go ahead. دابا غادي نجيو هنايا. شكون هذا كنعرفو مول هاد ال resto؟ Bonsoir. Non. J'ai une table à l'extérieur, parce qu'à l'intérieur c'est une réservation, mais j'ai plus de table disponible. Sinon j'ai la table à l'extérieur. Si on attend que quelqu'un finisse, Je sais pas, c'est en fonction de la vitesse des gens. On va attendre un peu. On va attendre un petit peu. We can find another place. You want to drink something and come here? Let's see. Let's walk this way. ما ريزيرفيناش donc du coup normalement ماشي تكونش القضيه عامره بزاف هنايا. اليوم apparemment كاين réservation، donc نمشيو نضربو شي تسركيله بين ما تخوى الطابلو ونرجعو. دابا حنايا الى عقلتو واحد اول فيديو درت لكم وصلنا حتى لهنا، وصلنا حتى ل Tuileries حدا هاد ال parc هذا وحبسنا. دابا رجعنا لنفس البلاصه اللي سالينا فيها الفيديو الاولى، وهاد المره شنو غادي ندير؟ غادي نديكم معايا من النهايه ديال Jardin des Tuileries اللي هو هذا، البديه ديال Place Concorde كاينه لهيه. غادي نديكم من هنا حتى les Champs-Élysées حتى l'Arc de Triomphe. Take something to drink. Let's go this way. كاين الصهد، غادي ناخذوا شي لعبه نشربوها ومن بعد نرجعوا نقصيو في هاد ال resto اللي مشينا ليه دابا، حيت صراحه عندهم ماكله زوينه. Place Vendôme. دخلنا هادي نفس البلاصه عند ال secteur ديالها. هادي المره الاخرى فاش دزت من هنا كانت هي نيت جالسه. You want to take something to drink in the hotel? Here. I mean, let's get in and see. غادي نشوفوا واش نقدروا نشربوا شي لعيبه هنا. يلا قالت لك ندخلوا حنايا ما خاسرين والو، ندخلوا نشوف. Bonjour. Dites-moi, le bar est accessible Le pour bar le est public? accessible, ce serait pour deux personnes. Deux personnes, oui, prendre un truc à Parce boire. que j'ai comme disponibilité, j'arrive tout de suite vers vous. Parfait, merci Je vois beaucoup. que vous avez un short. C'est interdit? Je suis navré, Ah. effectivement, plus les shorts à partir de 17h. À partir de 17h, plus de 17h, short? ouais. Ok. Ça aurait été avec grand plaisir. Vous êtes très bien habillé, mais c'est juste une question de Je savais short. pas, mais bon. Il n'y a pas de C'est trop souci, chaud. bah, c'est la prochaine. Parfait. Et ouais, je Bah, à la comprends. Si prochaine jamais fois. vous n'êtes pas très loin et que vous voulez repasser, n'hésitez un pas. plaisir. Pas de Ce sera avec souci. plaisir, en tout cas. Merci Merci. beaucoup. Merci à À vous. très bientôt, salut. Au revoir. Donc هنايا من مورا 17، من مورا 5 د العشيه ما تدخلش بالشورت. هاد اللعيبه هادي ما كانش في راسي. Donc نمشيو نشوفو شي بلاصه اخرى. Au revoir. Au revoir. الصراحه مستيلي القنت لداخل. المره الجايه نجيو ونضربوا هاد المره نضربوا الجين ما نضربوش الشورت. انا اليوم راه كنت باغي نخرج كاع بكلاكيطه، شورت وكلاكيطه. You want to go to one? وما ضربت ال chocassin في الاخر. كاين ال mocassin وكاين ال chocassin. On est deux, ouais. En français. En français, s'il vous plaît. Ouais. جربوا معايا القناتي. Normalement ما كنجيش لبحال هاد البلايص بزاف، حيت ها انتم كتشوفوا راه غير les touristes اللي كاينين هنايا. Mais for the tubes، من اجل يوتيوب نديروا هادشي. Merci beaucoup. Merci. Moi, je prends un thé glacé. Moi, je pense que je vais prendre un nice coffee. We take something to share, like But then we go to eat. Well, we came here, so But share, I don't want a lot. Yeah. Which Let's one? say that this is the signature. يلا غادي ناخذوا هاد ال signature ديالهم غير باش نتيستيو. Meringue, crème fouettée, vermicelle de pâte. Vas-y. ما عرفتش التخربيق هادي، mais الصراحه هاد القنت هذا زوين. هانتوما داكشي كيفاش داير، نديكم واحد 360. اي. On va tester ça, à partager. C'est le signature de. Parfait. Parfait. Merci beaucoup. Merci. نبداو بالقهوه هي الاولى. هاك تاك. Not bad. Pas mal صراحة. How is it? Not bad. صراحة هاد ال combo هذا مع هاد الكاطو هذا مع الكاطو ديالهم signature مع القهوة نعطيه واحد 8.75 على 10. ناضي ناضي. Valide. I paid 12K in taxes. So I said, what the fuck is the first time? I think I'm on the right path. I just What do you need think to about the tea? It's amazing. And on this, Cucumber. I mean, you finished it. 7 out of 10. 7 out of 10. نمشيو نرجعو لل resto نشوفو واش كاينه طابله. الا كانت نجلسو نقصيو، sinon غادي نشوفو شي resto اخر. Let's go. Pour régler, ça sera avec qui? Pour l'addition, ça sera avec vous pour régler. You want to pay? Yes. No, you're not gonna pay. I'm gonna pay. Merci. Merci Thank you. beaucoup, Merci. monsieur. Au revoir. صافي ضربنا التوشيه. Cheers. ما تكون نقيه البلاصه هذا الصراحه. Au revoir. Let's push this thing. هادو هما les pièges à touristes. كتدخل كتقول واه هادشي زوين. الصراحه ال design الداخل clean clean داكشي. هادو هما اللي قالوا لنا الشورت ممنوع. ها هي Hôtel Le Meurice. ناوم يدوزو شوف la vue كي دايره. Vendôme, Tuileries. مدينة باريس واخا كاين فيها بزاف ديال les aspects négatifs، الحوايج سلبيه، ولكن الصراحه كاين بزاف د الحوايج ايجابيه كاع. كاينين بزاف د الحوايج ايجابيه également, donc الواحد خصو ديما يت concentre على الحوايج الايجابيين ويخلي الحوايج السلبيين de côté، تقبلهم، حيت تقبل الحوايج السلبيين اللي ما يمكنش تبدلهم، والحوايج السلبيين اللي عندك عليهم تحكم هادوك خصك تبدلهم. Control what you can control, change what you can control, and what you can't control, you have to accept it، حيت ما تقدرش تبدلو. داكشي اللي ما تقدرش تبدل راه ما تقدرش تبدل، ما عندكش عليه، donc ت concentra على داكشي اللي تقدر تبدل. تقبل شي حوايج، حيت sinon غادي تعيش في الاحباط، غتعيش حياتك كامله في الاحباط. صعيبه شويه. كاين اللي كيعيش حياته كامله في الاحباط حيت ما بغاش يتقبل شي حوايج في الحياه اللي يقدر غير يتقبلهم ويعيش بخير. Donc احنا رجعنا فين كنا. Donc نصيحه عندي بعدا، نصيحه عندي، نصيحه من خوكم الكبير: خدموا خدموا على هاد le côté هذا ديال التقبل. خصك تقبل شي حوايج في الحياه غتعيش بخير. Accept, say yes to everything. انا نعطيكم نصيحه اللي ما كتسمعوهاش بزاف، اللي واقيلا عمركم ما سمعتوها: say yes to everything, accept. حنا رجعنا منين جينا. قولي. C'est juste à table là. لا هاي شتي. Merci beaucoup. هاي دارت لينا التوشيه هادي. باش كتاكل شي حوايج حلوين الشهيه ما كتبقاش عندك بزاف، mais accept عاوتاني، accept everything. الراجل ما كيتشكاش، الراجل ما خصوش يتشكى. شي فاش كتشكى ديك l'aura ديالك الذكوريه، التستوستيرون كيطيح، كتشوف الصوت ديالك كيمشي من بحال هكا، le ton كيدوز من هكا كيولي كتولي بحال هكا. فاش كيسمعك شي واحد كدوي كتولي كدوي بحال هكا. ناري هادشي ما مزيانش، انا طلعت لي الحياه في راسي. بحال هكا كتولي، بحال هكا كيولي بنادم كيسمعك. Donc ما عمرك ما تشكى، ما تشكاش. ال charisme ديالك كيمشي، l'aura ديالك كتمشي، attractiveness ديالك كتمشي، يعني البنت غادي تولي تحس بهذيك l'aura ديالك ما كايناش، منعدمه، يعني ما عمرها ما غادي تجذب بيك. الدراري عمركم ما تشكاو، نصيحه نصيحه، عمركم ما تشكاو. لقاو الحل ديما، لقاو الحل، قلب على الحل. ملي كتولي ديما عندك هذا ال mindset ديال solution finder. كتولي واحد ال version اخرى صاحبي، كتولي version ما بقى لك والو تولي آلهة. عرفتي دوك الالهات اللي عند les Grecs ولا les Romains، كتولي زوس، تقدر تولي زوس اصاحبي. What do you think? Donc ديما قلب على الحل، ما تشكاش. Me, I'm gonna take bento. They have bento, right? I'm gonna take bento poulet bang bang. اشنو That's it. ناخذ؟ Bento poulet bang bang and sparkling water. انت كتشوف حتى les prix، الصراحه انت ما غاليينش بزاف، شتي داكشي ناضي. Plat داير 12 13، فهمتي؟ Les boissons ثلاثة دايزة. كاينين les entrées هادو زويونين، كاين هاد tranche de bœuf parfumé، هاد الحالة تا هو زوين، هذا داير 9. زوينين هاد les tranches. Do you wanna take also tranche de bœuf slices? Want to share? يلا غادي ناخدو هاد tranche de bœuf parfumé حلال، مزيانين. واحد les tranches كيجيبوهم لك مع واحد ال sauce soja وكيديروا معاهم كاوكاو و coriandre واقيلا. Validé. Oui, c'est bon. Oui, c'est Du coup, comme entrée, on va prendre à partager les tranches de bœuf parfumées. Ensuite, moi je vais prendre le bento poulet bang bang. Bento poulet bang bang, ok. Et bœuf chinois. Sans sauce. Sans sauce. Niveau piment, je mets minimum. Le minimum. Et qu'est-ce que vous voulez boire, s'il vous plaît? Pour moi, un thé glacé, s'il vous Thé plaît. Glacé. Et moi, en fait, un Perrier, s'il vous plaît. Perrier. Ok. Merci. Merci beaucoup. كاين combat ديال كونر ماجريجور مع ماكس هولوي. كونر The Notorious MMA. Max Holloway. Ah, yeah, let's go. LFG. Combat. مازال ما دخلش، يدخل يتابونا هنايا في انستغرام، راه كنحط شي لعيبات اللي ما كنحطهمش في يوتيوب. كلشي يدخل. سوسان، يلا نبداو نقصيو. دوزت تقريبا شهر ونص في الفيتنام، يعني donc وليت professionnel في هاد sticks, Asian sticks. هاد les tranches de bœuf صراحه ناضيين، هاد les tranches de bœuf ناضي ناضي هادشي. يلا نطحنوا هادشي، ناكلوه ونرجع لكم. دابا سالينا الماكله. بركة بركة. بركه بركه. صراحه ما كانش فيه الجوع بزاف، mais المهم قصينا. هادو ديما ناضيين هاد les tranches de bœuf. هذا المهم bento ça va، اليوم ما كانش مزيان ال bento. C'est pour régler. Alors, vous souhaitez payer ensemble ou séparément? Ensemble, parfait. Ok, c'est un total de 42,10, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Vous voulez votre ticket ou pas? Ça ira. Ok, c'est Merci. tout bon, merci. Au revoir. صافي حنا ناضيين دابا، خلصنا. نعاودو نرجعو نجلسو نهضمو واحد شويه ومن بعد نديماريو. Let's go. خرجنا دابا نمشيو نتمشاو واحد شويه. هيب هيب هيب. Let's cross to the opposite side. Come on. Tuk tuk. Come on. Can I get a come on? Can I get a come on? You know that they actually called me a pervert Why? In the comments. They say I'm pervert and I'm ugly as well. And I have my skin color is like rust. Okay. They said go get a life. They said go get a life because I don't have a life. And I mean, they said all kind of things, all kind of crazy things. Why criticize somebody that you don't know? It's Like not based, criticizing, it's hate. It's pure hate. Like based on your physical appearance doesn't make sense. First of all, without knowing you and based on, in particular, on the physique. And they said دابا وصلنا ل Place Concorde. هي هنايا راه هي توشيه شتا فين ça va جويو شتا هي التوشيه هنايا la tour Eiffel. دابا عاوتاني غادي نقطع من هنا غادي يبداو يقولوا شو هاد الهرقاوي ايه هاد الهرقاوي. ما فهمتش هاد الكلمه هادي ديال الهرقاوي ولا كلشي اي لعيبه كديرها كينزل عليك بنادم هرقاوي هرقاوي هرقاوي. ما فهمتش tendance ولا tendance هاد الكلمه ديال هرقاوي. اي لعيبه ديرها شي تنفس وما يمكنش غتنفس شي تنفس بنادم يبدا يقول لك هرقاوي. C'est fou. السوشيال ميديا الصراحه في البلاصه كي تقدر شي لعيبه تولي tendance vite fait. كاين واحد le terme ديال spreadability, the capacity of something to spread. يعني بحال قلتي معلومه القدره ديالها انها تنتشر، السرعه ديال الانتشار ديالها، القدره والسرعه على الانتشار. السرعه والقدره على الانتشار ديال شي معلومه ما كيعنيش انها صحيحه. هاد اللعيبه هادي خصنا نتفقوا عليها. الصحه والحقيقه ديال المعلومات ما عندهم حتى شي علاقه بقدرات الانتشار. يعني انه معلومه تقدر ولا حقيقه soi-disant حقيقه متفق عليها تقدر تكون منتشره في 90% ديال البشر وتقدر ما تكونش حقيقيه، تقدر ما تكونش correcte. Te vas a cruzar con otra valla allí, فهمتي؟ ¿eh? Si vamos para abajo, vamos. قدرة الانتشار عنده علاقة مباشرة مع le contexte، يعني المنطقة وال le contexte actuel. ما عرفتش كيفاش نشرحها بالعربية اللي حنا فيه. Le contexte يعني المكان، الزمان، الناس، la culture ديالهم، الحاله الاقتصاديه، الاجتماعيه، بزاف د اللعيبات كيدخلوا واللي كيحددوا سرعات الانتشار والقدره على الانتشار. جبنا هاد الهضره كامله غير باش نقول لكم بلي راه تقدر تكون شي طريقه باش تحكم على البشر تكون منتشره عندنا في المغرب كامل، كلشي كيقول كلشي هرقاوي وهرقاوي، ولكن en fin de compte راه هذاك اللي تيقول هرقاوي هو براسو هو اكفس هرقاوي كاين. تشوف هاد الطريقه باش كيجي واحد كيكتب لك commentaire هو اصلا جاي مهاجمك اتاكيك. وراه هذا اول signe ديال الهرقاوي هو انك كتجي كتحكم على واحد ما عارف عليه حتى شي حاجه، كتجي نيشان وكتبدا تخسر في الهضره ولا تبدا تعايرو ولا نيت تخسر الهضره في les commentaires. حتى راه هرقاوي انت الا كتخسر الهضره. Donc هادشي كامل باش نقول لكم ما تكونوش هرقاوه. وإلا جا شي واحد، الا بديتو كتاكسبوزاو للعالم الخارجي وجا شي واحد وقال لكم هرقاوي، فاذا نطق السفيه فخير الجواب الصمت. حيت انا تعلمت واحد الدرس في الحياه: الا جيتي تحاول تغيزوني مع واحد سفيه، يعني lower IQ منك، عنده IQ ديال 10 ولا 20 ولا 50 ولا 60، ما يمكنش تطلع عليه ال IQ ديالو، ما يمكن هو الا ينقص لك l'IQ ديالك، ما يمكنش. الا جيتي تحاول تغيزوني تناقش مع انسان مكلخ راه تولي تحس براسك انت اللي مكلخ وغادي تكلخ. Donc نصيحه الدراري اللي كيحسوا براسهم باللي l'entourage ديالهم بنادم اللي داير بهم مكلخ، تقبلوا تقبلوا، ما تحاولوش تطلعوا ال IQ ديال الناس المكلخين. خليهم مكلخين، بدلوا l'environnement، حاولوا تلقاو بنادم اخر اللي ما مكلخش وتعاشروا معاه. Criss cross, criss cross. انتم غادي تشوفوني عاوتاني قاطع في الحمر تقولوا لي والهرقاوي انت كتعطي النصائح وقاطع في الحمر. خويا راه ما جاي حتى شي لعيبه، حتى شي طوموبيل ما كاين. شنو غندير؟ نبقى نتسنى حتى يشعل الضو؟ هادو راه سميتهم الاشارات المرور، les feux de circulation، يعني كاين حركه. فاش كتكون الحركه كننظموا الحركه بهاد الاضاءات، ولكن فاش ما كتكونش حركه، ما كايناش حركه، ما كايناش circulation، شنو غادي نديرو حنايا؟ نبقاو نتسناو؟ ما يمكنش. الوقت، le temps, c'est de l'argent. هادي قالوها الناس اللي فاهمين واللي حققوا شي حاجه في الحياه ديالهم. Le temps, c'est de l'argent. Time is money. الا كنتي ما عندك ما دير في الحياه ديالك، ما كتكرييش la valeur، تقدر تسنى خويا، تسنى تسنى، وقف تسنى تيشعل الضوء الخضر وزيد، حتى واحد ما غادي يلومك. القانون كيطبق على الناس العاديين، average people. الا كنتي انت an average person يعني غادي تسنى، ولكن انا راه ماشي average person اخويا، يعني ما غاديش يطبقوا عليا القوانين اللي كيطبقوا على الناس. انا انسان خارق للعاده، بكل احترام، بكل تواضع. هادشي راه تواضعت، الا ما تواضعتش راه غادي تسمو شي لعيبات الاخر. علاش دايرين هاد les gradins هنا؟ Bonsoir monsieur, ça va? C'est pour quelle occasion? Le défilé du 14. Ok. Merci. Donc هنا كاين un défilé ديال le 14 juillet, la prise de la Bastille. هنا عندهم 14 يوليوز كاين حفل وطني على la prise de la Bastille, événement majeur في la Révolution française. كل عام le 14 juillet, ils commémorent هذاك l'événement ودايرين هاد les gradins بحال هكا. رجولة هاد خونا هذا، يلا بدل la batterie. هاد خونا جا عندي وسولني على la chaîne YouTube ديالي، قال لي راه غادي نفولويك وغادي نعطيها لصحابي كاملين من العراق. Shout out للناس ديال العراق. قلت لي راه يلا بادي، قال لي هاني ماشي مشكل نتبعك. عاوتاني الدراري كنقول لكم راه الا بغيتو تكوبلاو، نصيحه، وجدوا وجدوا وجدوا، خص يكون عندكم la carapace، حيت راه النقير non-stop، النقير non-stop، خصك تولف على النقير. من بعد ندخلوا في la partie la plus intéressante ديال les Champs-Élysées. احنا قطعنا الضفه الثانيه، حنا جينا من هنا. شي هما الدرابوات ديال فرنسا، حتى يكون défilé هنايا ويكونوا les gradins, je pense, des deux côtés. Grand Palais ها هو هنا، quartier من اغلى les quartiers باش تشري فيهم l'immobilier. هنا من اغلى les quartiers. كاين واحد le triangle هنا باش تعرفوا le prix في هذا le triangle d'or اللي قلت لكم، يقدر يوصل حتى ل 60 مليون، ما بين 40 حتى 60 مليون. الا كان vraiment شي immeuble اللي prestigieux يقدر يطلع حتى 60 مليون. تخيلوا الثمن ديال البارتما في المغرب، الثمن باش كتشري appartement في المغرب يلا غادي تشري به 1 mètre carré واحد هنايا في le triangle d'or, les Champs, avenue Montaigne. من هنا راه يقدر يبان لكم l'Arc de Triomphe، ما عرفتش واش كيبان ولا لا. حنا نزيدو القدام وغادي تشوفوا واحد ال couple المغربي يلا داز من حدانا. Vraiment هنايا باغي راه بحال في المغرب، بعض المرات des quartiers راه بحال في المغرب، فهمتي؟ كتلاقى مغاربه و africains, maghrébins زعما، مغاربه, les Algériens، توانسه و africanos اكثر من les Français. ها انت تشوف هادو اللي دازو دابا، دو توانسه، يقبل منهم certainement غادي يكونوا مغاربه، هادو تا هما algériens ولا مغاربه. يعني ما كتحسش براسك dépaysé، كتحس vraiment بديك la sensation de dépaysement total، يعني كتحس بلي راه واخا هكاك قريب لبلادك. يلا نقطعو حيت ما كاين حتى شي واحد. من هنا كتبدا la partie vraiment touristique ديال les Champs-Élysées. من هنا كتلقى شو هما les توكتوكات، جميع انواع التوكتوكات كاين هنايا. باقي عاقل في 2022 فاش تاهلنا لل demi-finale كانت الروينه هنايا. دابا نحط لكم واحد الفيديو ونحطها لكم هنا. الا لقيتها في التليفون ديالي راه غادي نحطها. Vraiment كانت الروينه ديال بصح. هذا القنت هذا ما عرفتش واش سادين اليوم ولا غير بلي ما كاينش بنادم هنايا. باشا كوفي، عرفتي واش كاين حتى في المغرب هذا ولا كاين غير برا؟ المهم كنا جينا تيستينا واحد المره. فاش كتدخل كتحس بلي راه كاينه une expérience de client اللي vraiment étudiée. كاين واحد l'étude باش منين تدخل تحس براسك راك on prend soin de toi، كتريح، كيجيو كيشرحوا لك ال concept، كيقول لك comment puis-je vous assister، هادي كذا. La tenue عندهم فهمتي، داكشي clean، ابيض، ال design كيفاش مداير لداخل مستيلي حتى هو، كتحس براسك بحال سافرتي لواحد الحقبة اخرى من الزمن. ها انت هذا كيتبرد واحد شويه حيت راه واخا هكا كاين الصهد. مزيانين هاد اللعيبات هادو. ها كالفين كلاين، ها ليفيس، ها لاكوست. المهم ها لاكوست، هادو كياخذوا النمره. We go sit down somewhere. We go all the way to Arc de Triomphe and then we sit down somewhere. ها واحد غالري لافايت اخرى هنايا. You're tired, it's too hot. عياش مسكينة، الصاد جا الصاد بزاف. حبس الفيديو هنايا، وإلا كانت شي لعيبة أخرى راه غادي نوريها لكم. هادي كاع ناعسة، كطلب فلوس وناعسة، كدير la sieste، حاطة ديك الوسادة ديالها وناعسة. The fuck? Adidas, Galerie des Champs. تقدر كيبيع الماء. كيليان ديكتاتور. Se na drugi kat sam se dovlekla vaja iz treće. لوي فيتون، غنوريكم داك ال bâtiment اللي la façade ديالو كاملة مغلفه ب LV. ها هو l'arc كيبان من هنا، ها ال bâtiment، شوف كيفاش مغلف ب LV بحال شي sac. حاولوا يديروا ال design بحال شي sac كبير ديال لوي فيتون. Listo. كلشي كيجي كيتصور هنايا. كاينه la vue زوينه. ها l'arc، دابا نمشيو ليه نقربوا ليه اكثر. ها ال bâtiment اللي دويت لك عليه. يلا نكملوا. We can come back and sit down here, get a drink. We just go. Epa Bulgari، Bulgari. صراحة la vue زوينة هنايا. L'Arc de Triomphe. Parmi les monuments les plus emblématiques de Paris. كلشي كيجي باش يتصور هنايا. هاد راه كاينه تيراس الفوق اللي كيطلع ليها. واش انا شفت ال projet هذا عجبني، ارسيني ليا معاه. ها Cartier، avenue des Champs-Élysées، ها l'Arc de Triomphe. Just go to شنو واقع هنايا؟ شوفوا ال plan اللي تكون هذا. Pense هادي اختارها من ال public، لقاها دايزه وقال لها اجي معايا. From New Zealand, everybody clap for her. Come on. Thank you so much. Everybody clap. Julio. Hey. No. Y'all together. Y'all together. عارف شنو غيوقع. Okay, guys, it's time to jump. I'm gonna jump over them. That's why, for real. No, not I believe I can fly. I'm gonna jump. Stay, you move, Oppa Gangnam Style. J'ai cherché ton âme dans les rouges que je traîne The guy is sleeping. Encore. Wants to sleep. Go, go, you sleep. No, go. No. Go, go with them. Abandonné, moi je sais pas jouer. Qui qu'aujourd'hui, طيشة هي الشكا. pas les autres. As it's time to die, to jump, I'm sorry. Korea, don't worry, he paid for. He didn't, he paid? I paid, How I much? paid. €2? One, one and a half. One and a half. I don't know if he's gonna be alive. If he love you more, he gonna give more. But after the jump, okay? Guys, are you ready to see the jump? What's happening? Frérot, s'il te plaît, bro, please. Go with I the need to camera. record, I need to record. Please, we need one more, please, guys, s'il vous plaît. Ah, nice. You wanna cry? Okay, guys, let's go. Yo, what's going on? We did it! Yes. You good? High five. Ah. I didn't watch. إذا حنا جينا دابا من مورا هادشي. How do you feel? Was it good? تخلعات مسكينه، قالت لك en plus كنت انا هي الاخر يقدر يهبط عليا، le plus de risque باش يهبط عليا انا يطيح عليا. المهم هو l'Arc de Triomphe، تسنينا تهبطات شويه الشمس، دابا la vue ناضيه، كلشي كيجي كيتصور هنايا ها l'arc كيفاش كيبان، en plus مع ال coucher du soleil، غروب الشمس، كيبان ناضي. We don't need to cross to the other side. صافي اللي قطع الصراحه تحت منه. و la petite histoire Ouais, je pense que c'est ça. كاين واحد la flamme ديما كتكون شاعله تما. واحد المره واحد خونا دخل وشعل الكارو ديالو وهذيك la flamme، وهذيك la flamme hommage des militaires, des soldats اللي ماتوا في des guerres، ما معروفينش السميه ديالهم، كيخليو ديك la flamme شاعله ديما. وشي واحد دخل وشعل الكارو ديالو تما وتشد حيت interdit. Il a été interpellé وما عرفتش واش تشد ولا شنو داروا معاه. اليوم درنا هاد الشارع هذا من Place de la Concorde حتى l'arc ها هو. Donc غادي نحبس هنايا. كيما ديما un petit pouce bleu, j'aime, commentaire، مسائل كاملين، و نشوفكم في الفيديو الجاي. جينا ريحنا هنا نشربوا شي شربة الماء. أنا الصراحه ناخذ شي بيغي شي قرعه ديال الماء صافي. Flora Danica is like la fleur danoise، الوردة الدنماركية. انا ناخذ قرعة ديال الماء، mais ها نتوما كاين ال vin، كاين les boissons تقريبا بين 6 و 7، 7 حتى 8 كاع تقريبا. I just booked our flights. Let's go see a show in Mexico, yeah. Laugh and dance all night. We should fly. Right over the sea. Take my hand to another land, girl, just you.